ايه. المهم انت امتى رح ترجع تشوفه هلا؟ بدك تشوفه عن قريب ترجع؟ لك هلا انا ناطر لحتى لي انا اعمل شغله انا وياه، بدي عم جرب، بلكي قلت بحكيها مثلا على الفيسبوك او كذا، برجع بقول لها مثلا بنلتقى. ولي عليك، ولي عليك شو حيوان. ولي عليك شو حيوان؟ مش لك. خي معه. اعطتك رقم تليفون او شيء؟ اعطتني رقمها ايه، بس انا مش شو مسترجي دق لها. لك شو فيها؟ لكن اعطتك كيف تتفرج عليها بدك تدق لها. فيك تخفف حكي انت. خرندع. خفف حكي. ليك بدي اعطيها مهله من هون لاسبوع 10 ايام بالكثير. كثير. اذا ما عملت هي مبادرة bye bye. مسطول هبيله. مين مسطول وهبيله ولا؟ خي ما عم بحكي معك، عم بحكي على التليفون، شو بك؟ okay. الو. دق التليفون هلا؟ ايه؟ يعني قبل ما يعني قبل كل الكلمات كانوا لإلي. ايه؟ عامل حالك عامل عم تحكي على التليفون. لا لا يا حو دق وقلت الو، العمى بقلبك ولا؟ العمى بقلبك. بس بس انا بفرجيك، انا بفرجيك ولا؟